سلام، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في ليتاب دوزيام، يعني المرحلة الثانية من التحدي ديالنا تاع السمانة اللي فاتت. الوغ المره اللي فاتت درنا لا ميزاجور تاع الدار، دونك نقينا كامل الدار، يعني كما نقولوا سطحيا برك. واليوم ما شاء الله رايحين نروحوا شومبرا بشومبرا ولا بياس باغ بياس، ماشي سطحيا اون بروفوندور. الوغ اليوم حنشوفوا لا سال دو بان، وقلت لكم السمانه اللي فاتت وجدوا روحكم حيتواسوا سال دو بان معايا ان شاء الله برك تكونوا نومبروز تبعوا هذا التحدي. دونك حاجه الاولى في سال دو بان نحكم كاع لي ميديكامون، دونك الدواوات كاع اللي عندي في الدار نسي نطمهم. حنا عندنا نخمو باللي زعما لازم في سال دو بان نحطو لي ميديكامون، مي با دو تو، او كونترير كاين دي ميديكامون ما يحملوش الرطوبه لوميديتي، دونك دو بريفيرونس نحطوهم ايور. Bref, راح نحكم كاع لي ميديكامون، نشوف لي دات دو بيرومبسيون، ونشوف تانيك هذوك وين مكتوب دي فوا كاين سورتو تاع دراري صغار وين مكتوب ابري لوفرتور غير 6 موا، ابري لوفرتور غير 3 موا، صافي لازم ترموهم ما تخلوهمش. كيما راكم تشوفوا هذيك لا بواط تاع لا تيزان كاع حنرميها باسكو فوالا خليتها في بلاكار نسيتها كومبليتمون، دوكو خسرت لي. راح نرمي كاع هذوك لي ميديكامون ونحكم تانيك لا بواط ديالي تاع بروميير سيكور، ونعاود نفيريفي باللي كلش راهو اجور، ونعاود نحطهم لداخل. دونك كيما شفتوا دواء الحمر، داكان، فان دي تروك اللي نستعملوهم الكول ايتترا، القطن اي تو، ونعاود نسقمهم. والاخرين نحكم اون بواط دو لا مارك هوم لايف باسكو راهي عندي في الدار، كما قلت لكم باتوا لي بليزيور برودوي نتيستيهم. دونك راح نحكم اون بواط تاع لا مارك هوم لايف، ونحط فيها لي ميديكامون ديالي كامل نستفهم لداخل، ونحطهم في فريجيدير. بيان سور جو فيريفي اسكو يتحملوا البروده، شحال يسحقوا من بروده ايتترا، ما قبل ما نديرهم في فريجيدير. و دون تو لي كا لا بواط اللي راك تشوف فيها في ليماج الي هيرميتيك، يعني ما يدخلهاش لا هواء ولا الرطوبه ولا، صافي نحطهم كامل لداخل، نغلق مليح ونخبيهم. وكيما شفتوا عندي ان بوتي كومبارتيمون فريجيدير ديالي حطيت فيه لي بوتي ميديكامون كيما دوليبران ايتترا. من بعد ندوز لا سال دو بان تاعي، راح عندي ان بوتي موبل كيما شفتوه اون بلاستيك، راح نخرج كاع واش فيه ونقيه دابور من برا، ومن بعد كي نخرج واش فيه نقيه من الداخل. دونك الحاجه الاولى حنقيها جوستومون ما قبل ما ناتاكي لو موبل ديالي سي المشاطي. دونك المشطات كامل اللي عندي راح نغسلهم، نوجد دونك الماء سخون، ندير له شويه شامبوان بور انفون تاع ادريس، ونحكم المشاطي ديالي بالوحده نقيها، نحي لهم دابور ولا كاين شعر ولا حاجه. دونك عندي هذاك لو بوتي توتي اللي شفتوه في ليماج، نحي به شعر، سينو نحو بيدكم ولا بمشطه واحده اخرى ايتترا. ومن بعد نحطهم يقعدوا شويه في الماء. كاين مشاطي ما يحملوش، دونك فيغ اتونسيون اللي فيهم لي بونش كيما راك تشوفي هذيك الكبيره ما تحملش تقعد بزاف في الماء، دونك قسمه تغسل برك ومن بعد نشللها ونحيها. سينو الاخرين اللي فيهم حطبه برك هذوك يتحملوا فاسيلمون يقعدوا في الماء نورمال. بغيف دونك راح نغسلهم بيان، نغسلهم تاني بيناتهم هكا نحكهم باش يترغونوا بيان، ومن بعد نشللهم ونخليهم يقطروا. من بعد نجوز لي بانسو ديالي، دونك نحكم كيف شويه ما تياد ماشي سخون بزاف سينون نخاف لي بوا اللي يحرشوا لي. ندير لهم شويه سافون ليكيد، كان عندي شويه جل دوش، وخلطت لهم تاني شامبوان تاع ادريس هكا باش يجوني باش يبقاو لي دو يعني رطبين. نحطهم كامل لداخل، بيان سور نغسلهم بهما بالمونش ديالهم، يعني ماشي غير الشعر، ميم لو مونش اليد ديال البانسو لازم تتغسل. دونك نغسلهم مليح. هاد العمليه يا بنات لازم ديروها سوفون، يعني ما تخلوش حتى وين ديروا لو غران نيتواياج باش تواسوا هاد العمليه، سينو تخافوا ينوض لكم لي بوطون ايتترا، سورتو لي بانسو تاع الفوندو تاع كلش والبلوش يرفدوا بزاف لا ماتيير، ومن بعد كي ديروهم تولي لحمكم ياكل تالمون سي باسكو سي سال تو سامبلومون. دونك لازم تغسلوهم فريمون سوفون خاطر تعمروا بزاف بلي ميكروب. دونك كيما شفتوا نحكهم مليح بين يديا، ومن بعد كاين هذوك لي بتي تروك لي اكزيستيو زعما بور لافي لي بانسو اي تو، انا جون اي با ان مي نغسلهم بيديا تو سامبلومون، ومن بعد نحطهم يتشلوا في ما بارد، ومن بعد نحيهم نحطهم دون ان بو ونحطهم في السميشه، يعني ينشفوا الير ليبر.
دونك نعاود نولي الموبل ديالي هذاك نستعمل نيتوايون ملتي يوزاج، يعني كنت خدمته بالخل الابيض مع الماء وشويه صابون ليكيد تاع الماعن تو سامبلومون. دونك نخلط مليح ونحك به نقي به لي موبل ديالي على الاكستيريور. دونك كما راكم تشوفوا افيك ان بتي شيفون ندوز كامل على برا، ومن بعد نحكم الدوزان اللي كاين داخل لو موبل نخرجهم كامل نحطهم في القاعه ونبقى نغزر فيهم. الحاجه اللي نغارديها نحطها كوتي، والحاجه اللي ما نحبش نغارديها يعني اللي ما استعملتهاش كامل لي دارنيتون هذوما سواء نمدها ولا كانت صحيحه ولا كانت قديمه نرميها ولا فوالا سا ديبون. دونك راح ندير بليزيور كومبارتيمون نسقم فيهم، هادوما راك تشوف فيهم في ليماج حنرميهم كامل. دونك حندير بليزيور كومبارتيمون نسقم فيهم كاع دوزاني ونخلي غير الحوايج اللي نستعملهم غيالمون في لا سال دو با. دونك استعملت هذاك لو رونجمون تاع لي كوفير، واستعملت تانيك دو بواط تاع لا غام دونتيلا توجور تاع هوم لايف كانوا عندي في الدار. دونك نقي بيان سور القجارات من الداخل ومن بعد نعاود نبلاصي كامل الدوزان. حطيت بتي تروك هذا نحط فيها لي زيلاستيك ديالي. عندكم هذيك لي بونبونيير نحط فيها لي ديسك دو كوتون و بيان سور لي كوتون تيج. دونك من تحت بروميي تيغوار نحط هذاك لو رونجمون تاع لي كوفير، ندير فيه لي باليت تو سكي هكذا لون ايتترا كاع دوزاني. عندي ميم لو بيكربونات ديالي باش نواسي سناني، لا بوشات ديالي تخوص دو ماكياج و لا غروند باليت تاعي تاع سيفورا نحطها غانيت من الفوق. ومن بعد في القجر الدوزيام هذا بيان سور يولي لكم بناتك وحده تشوف واش يخرج عليها في الرونجمون كاش تحسي روحك اليز. عندي دو باك من اللور، واحد حاطه فيه كامل زيوتي تاع الشعر والاخر حاطه فيه الحنه ولي بوندلات اللي نواسي بهم الحنه ايتو. ومن بعد هنايا راني حاطه كامل لي تروك ديالي تاع لو بان، دونك لو بان موسون كل حاجه. ولهنا كاين لي ماسك و لاباريل بور لو فيزاج والويل تاع ليبيلاسيون، دونك تو سكي بور لو فيزاج فوالا. من بعد دون troisième tiroir عندي une grande boîte دايره فيها كاع لي تروك تاع الكتريك تو لي زيليمون الكتريك، ومن اللور تو سكي نوف دونك حاجات اللي مازال ما استعملتهمش مازال ما حليتهمش نخليهم لتما. وفي داني كومبارتيمون راني حاطه كاع السرابط ديالي فوالا تاع لا دوش ولا تاع الوجه ايتترا. ونحط اساي دو بارفومي سواء افيك ان سافون دوف ولا عندكم هكا دي بتيت بول ولا يكونوا كي سونت بون هكا باش لو لانش تاعكم يقعد يريح مليح. ونكون كملت هذه العمليه. نجوز دوكا الغيدو ديالي دو دوش دونك ولا كان قديم بدلوه سي لوكازيون ولا كان جديد كيما ديالي غسلوه برك باسكو من تحت سا كومول مع الماء وكلش يكحل لكم فوالا. البنات جو ميكسكوز لا كنت تسمعوا ان بروي دو فون عبالكم ادريسه قدامي دونك هاوي يلعب. الوغ ندير لو جافيل وندير دو سافون ليسيف فا لا ليسيف تو سامبلومون يعني صابون اللي نغسلوا به الحوايج نغسلوا مليح نقعد غير نعرك فيه بليزيور فوا نروح نولي له ومن بعد نديرو ينشف في السميشه لازم ينشف مليح باش تعاودوا ترجعوه لا سال دو بان ديالكم. دي نوتر كوتي راح ناتاكي دوكا لو نيتواياج واخيرا نقوا الحاله. دونك حنستعمل سيف شيتا ميكروفيبر و لا راكليت ديالي. نواسي دابور كامل الحيوط فنسبق دابور في لو بلافون ومن بعد باش ندور الحيوط مي انا دوك نوري لكم لو بلافون نديره لكم جوست اون بريز دو فيو با اون ديتاي يعني سينو لا فيديو ما تخلصش. دونك ندير شويه سيف في الشيتا تاعي ومن بعد نحك بيان الحيط سينو ولا ما تحبوش الشيتا تقدروا تستعملوا حبل ولا اون ايبونج سا ديبون تانيك اسكو الحيط ديالكم راهو مسخ ولا لا. دونك انا جو بريفيري هذا الحيط اللي قدام لا بينوار نغسلو بالشيتا باش يخرج لي مليح والحيوط الاخرين حنستعمل اون ايبونج. دونك كيما راكم تشوفوا في ليماج من الفوق استعملت ان تريكوت بو قديم حندير به لو بلافون دونك نشمخو مليح ندير له لو جافيل ونجوز كاع البلافون. و في ليماج برينسيبال راكم تشوفوا دونك حكيت بيان الحيط ديالي بالشيتا ومن بعد نجوز بلا راكليت ومن بعد نرمي الماء كاريمون يعني كيما نقولوا نزرزق ومن بعد نعاود ندوز بلا راكليت اي بور فينير ندوز بالميكروفيبر. علاه الميكروفيبر تخلي لكم لا فايونس تاعكم تبرق فوالا. دونك هذه هي راح نكمل كاع الحيوط ديالي ندير لي تويو ندير لو بلافون نبدا بيان سور من فوق ونحبط ديروا كامل البلافون تاعكم ومن بعد بداو تخدموا حيط بحيط. تنساوش كامل لي زيليمون ديالكم
كرومي. السيف يخرج تري بيان على الكروم، سينو تقدر تحكوهم بالقارص ولا بالخل تو سامبلومون. دونك نخليكم مع لي زيماج، وما تنساوش سورتو الباب حكوها مليح باسكو سا سو فوا، يعني ولا خليتو الباب في وسط الحيوط شابين سي جوست با نورمال. دونك نخليكم مع لي زيماج ونعاودو نوليكم من بعد. من بعد ندور نقي لا بينوار ديالي، لو لافابو، لو بيدي، وحندير نفس العمليه في لي تواليت حاشاكم. دونك كيف نقي كامل الحيوط، نقي لي تواليت، لو لافمان، فوالا كامل لي زيليمون اللي كاينين في لي تواليت نقيهم افون. هكا سي اون اوكازيون كيما نقولوا باش تروحوا ميم لي بوتي كوين لي ركوان اللي ماشي ما فين تروحوا ليهم. الوغ لهنا انا استعملت هذاك النيتوايون تاعي ملتي يوزاج، مي تقدروا تستعملوا كانيت ان ديتارترون ولا يعني حاجه تكون بلو فورت كو سا. انا علاش استعملت جوست هذاك باسكو فوالا لو نيتواياج يسو في ريغوليرمون صاي لي تواليت تاعي ما كانش فريمون بحاجه لتنظيف عميق، يعني لي تواليت المام ماشي الحيوط ولا الحيوط نقيتهم نورمال. دونك سي بور سا اللي استعملت هذاك نيتوايون ميتيزاج. سينون نستعمل سيف كيما في لا سال دو بان نستعمل سيف جو بريفير باش تخرج لي تشعل. دونك هذيك سيف انا ما نستعملوش ريغوليرمون، مي اون فوا طون زون طون ندير بسيف، سينون ندير كيما قلت لكم الخل والماء و الاخر شويه رغوه ونجوز كامل. دو بريفيرونس نمسحو بابي تواليت ولا عندكم ديسپونيبل، يعني دو 3 بو دو بابي تواليت مسحو بهم كاع لي تواليت ديالكم كو باش تستعملوا ان شيفون باسكو فوالا لي ميكروب سا كومول ايتترا. وشنو لازم فريمون اللي يستعمل ان شيفون لازم يغسلوه جوست ابري في لو جافيل اي تو هكا باش يقعد لكم بروبر بور لا بروشين اوتيليزاسيون. C'est aussi une occasion باش تبدلوا الشيتا ديالكم. دونك باسكو الشيتا تاع لي تواليت حاشاكم ميم سي نحطوها في لو جافيل ونبيتوها في لو جافيل ايتترا يقعدوا فيها لي ريزيدو ويقعدوا فيها تانيك لي ميكروب، يعني الجراثيم. صافي لازم الواحد يبدلها دو طون زون طون. بيان سور ما تنساوش تنقوا التواليت ديالكم من الداخل كانيت. انا نستعمل ايغل لو بلو وبلون، وهاد الخطره شريت اورانج ما عجبنيش اكثر من هاد الشيء باسكو لودور تاعو ماشي قاصحه. بغيف ليتاب الاخرى كامل البنات في هاد لو نيتواياج و الرونجمون ايتترا سي لو سول، يعني القاعه ولا الارض. راح نديرو مسخون يغلي، نديرو لو جافيل، نديرو له سانيبون اللي عندنا. من بعد نجوز دونك نشيشف على القاعه ديالي كامل، نقصح بيان سور بالفروتوار. ومن بعد بور فينير نعاود نجوز ان كوت شيفون. و بور فينير تاع الصح واش ندير نغسل بيان النشاف ديالي حاشاكم وندير له قطيرات تاع سي اون ويل كشغل اون ويل ديزودوريزونت تريح بزاف هايله. انا خيرت تاع دوف دونك تواسو قطيرات هكا ومن بعد تعاود تجوزو على الارض ديالكم اي سي بون سا سون تري تري بون بوندون ان بون مومون. فوالا البنات نكونوا كملنا العمليه ديالنا، اون تريي اورغانيزي رونجي، نظمنا نقينا درنا كاع واش كان في بالنا.
تهنينا من لا سال دو بان. دوكا لازم بيان سور تبقى توجور اجور. صافي عندكم هذاك لو نيتوايون ملتي يوزاج او موان دو ان جور سور دو، ولا الواحد يجوز على لا سال دو بان باش ما تعاودش توسخ لكم تو سامبلومون. البنات جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. ما تنساوش تبعوني في لي ريزو سوسيو سناب شات انستغرام اي فيسبوك. جو سوي تري اكتيف دونك تبعوني. جو فوز اتون نومبروز. نحبكم بالبزاف. ميرسي بوكو بور فو كومونتير. Vous êtes vraiment les meilleurs. Donc نقول لكم à la semaine prochaine ان شاء الله رايحين نتهلاو في لي شامبر ديالنا. تهلاو في روحكم وفي الناس تحبوهم. يا بيانتو ان شاء الله.